عتيقه، فين حوايجي؟ نسيت ما قلت لكش، قلت لخدامة تلوح الزبل حوايجك، وقيلا شمات فيهم شي ريحه مايش ولا حتوم كتوقع. عتيقه، اجي لهنا. واخا تغوتي حتى تعياي، فالدار كيتسمع غير صوتي، الكلمة كلمتي والشوار شواري. بالي هاد القضية ديال الخدامة دارك بزاف، ماشي مشكل، حتى انا غادي نشوف اللي غادي يخدمني، اش هكا نبقى نطيب راسي ونوجد داكشي اللي بغيت. مزيان، غير هو راه الخدامات راه يقدروا يكونوا فيهم مشاكل، يقدروا يطحنوا لك الدجاج بلاصة الملح، كتوقع، سبحان اللي ما يسهى ولا ينام. الحقيقة عندك الصح. الله، مزيان اللي درتها ليا في بالي. حتى انا غادي خصني شي خدامه اللي تكون معايا، راك عارفه مع الموت المرحوم مسكين النفسية باقا عيانه شويه، خصني اللي تهلا فيا. بنت البوعاري باغا الخدامة باش كي غديري ليها؟ حسن. خوك. ما لقاش محسن منه، alors اني اللي كنحل على فمي غادي يحضر عليا. الصراحة ما فهمش كيفاش انت وياه خوت، هو غزال تبارك الله. هذاك السحيري ميري اللي درتي مع المرحوم ما ديريش مع خويا، خويا بزاف عليك. منير اش بان لك؟ انا وياه نفس الثقافه، نقدروا نتفاهموا. تفو، كتعيفيني الكلبة، نوضي من حدايا، نوضي تهزي من حدايا. بشوية حدا راسك، حوايج يكونوا في البيت.